السلام عليكم. aujourd'hui غادي نشوف معكم la différence ما بين les terrasses ديال les constructions les terrasses et les balcons. بحال هاد la construction حنا نشوفوا هاد l'exemple نشوفوا la différence entre les terrasses et les balcons. نشوفوا la définition هي الاولى. la définition شنو كتقول؟ قالك هنا la terrasse et le balcon répondent tous les deux à un envie d'un espace extérieur. كيتحسبوا un espace extérieur يعني un espace اللي جا على برا bien à soi. Mais quelle est la différence entre un balcon et une terrasse? Est-il identique? هادو دي questions غادي نشرحهم. Quelle est la différence entre un balcon et une terrasse? نشوفوها في la définition. La différence entre un balcon et une terrasse est une différence architecturale. Différence architecturale, c'est-à-dire la forme ديالها, la forme ديال la terrasse ماشي بحال ديال البالكون, المساحة ديالها, كيفاش كتكون مسقفة. يعني في لو كوتي اركيتكتور لا تيراس ما كتكونش بحال البالكون. بالكون تيراس باسيو. بالكون تيراس باسيو غادي نشوفوا هذه كوتي اركيتكتورال هي هذه غادي نشوفوها هنايا. كوتي اركيتكتورال هنايا شوفوا هذه لا تيراس جات هنايا, وهاد لا تيراس شوفوا هنا جات في الاكستيريور. شوفوا كيفاش جات لا فورم عندها سيركولير وجات ديتاشي على لا كونستركسيون. سي تين تيراس ايزولي كاع على لا كونستركسيون, يعني ما جاتش لاصقه مع لا كونستركسيون. دونك هذا هو الفرق ما بين لا تيراس والبالكون. باغ كونطخ البالكون كيكون عندنا في لي زيتاج, هو هذا كيكون عندنا في لي زيتاج, وكيكون من لا كونستركسيون كنخرجوا للبالكون. ولا تيراس لا ميم شوز حتى هي كنخرجوا ليها من لا كونستركسيون ملي كتكون بحال هذا الشكل لاصقه في لا كونستركسيون, وملي كتكون ديتاشي بحال هنايا لا تيراس ديتاشي على لا كونستركسيون جات في الجرده. هنايا جات ايزولي على لا كونستركسيون. غادي نشوفوا هاد الحالات بجوج d'après هاد لا ديفينيسيون. هذا سيتين هاد لا ديفينيسيون سو سون دي دوني دو باز, كيلك دوني دو باز, يعني دي دوني كي سون تري سامبل, حوايج بسيطين. دونك البالكون تيراس باسيو, بالكون و تيراس و باسيو. باسيو بحال شكل تاع لاكور ولا سميتو. تو سو تيرم قالك tous ces termes architecturaux représentent un espace de détente extérieur, de détente extérieure. لا البالكون ولا التيراس ولا الباسيو قالك كيتحسبوا من لي اسباس دو ديتونت اكستيريور, يعني بلايص اماكن ديال الترفيه. يعني مثلا في البالكون كيكون فيه لا بغيت لير فريش, ولا تيراس لا ميم شوز كتكون فيه مثلا كيكون في وسط الجرده ولا كي بوغ لا ديتونت. سي ان اسباس دو ديتونت اكستيريور يعني الترفيه. مي كي نو سو سيتوي با او ميم اندروا, يعني ما كيتوجدوش في الميم اندروا بحال هذا الشكل اللي شرحت لكم دابا شوفوا هاد لا تيراس هنايا جات لاصقه, هذه جات لاصقه في لا كونستركسيون. باغ كونطخ هاد لا تيراس جات ايزولي على لا كونستركسيون, جات في الجرده. باغ كونطخ البالكون لا, كيكون دائما, هذا هو لا ديفيرونس. البالكون دائما كيكون في ليطاج وكيكون لي مع لي شومبر, يعني كنخرجوا ليه من لي شومبر ولا من سميتو من لي بياس, ما كيكونش ديتاشي. هنايا نكملوا لا ديفينيسيون. Ce terme architecturaux représente un espace de détente extérieur mais qui ne se situe pas au même endroit. هي اللي شرحت لكم دابا. Il n'apporte pas toujours les mêmes fonctions, ما كتكونش عندهم دائما les mêmes fonctions. بحال هذا كيما وريتكم, هذاك اللي جا في الاكستيريور
يقدر يكون حدا لا بيسين، يقدر يكون ما عندوش لي ميم فونكسيون، ماشي بحال ديال سميتو لور طاي يعني سميتو لا تيراس اللي كتجي في ليكستيريور كتكون كبيره، كتكون مسقفه، تقدر تكون ديكوفير ما مسقفاش، تقدر تكون افيك دي بيرغولا. دونك هادو دي نوسيون دو باز ديال الامتد ديال التيراس. لو رومبلاسمون يعني فين جات لو رومبلاسمون، واش جات في ليكستيريور ولا جات لاصقه بحال هادي هي اللي شرحت لكم دابا. نكملوا لا ديفينيسيون. هنا qu'est-ce qu'est une terrasse? Une terrasse est un espace ouvert qui peut être relevé ou non à un bâtiment, c'est-à-dire كيكون لاصق في ان باتيمون ولا كيكون ديتاشي بحال هاد ليكزامبل اللي وريتكم، ولا ديتاشي يعني كيقدر يكون مع الباتيمون في الغيت شوسي ولا في ليطاج، ولا يقدر يكون في الاكستيريور في الجرده ولا في حدا ان بيسين ولا حدا الجرده. هنايا في الاكستيريور. دونك هنايا نرجعو peut être relevé ou non à un bâtiment. Cet espace se trouve principalement au rez-de-chaussée, qui compte le rez-de-chaussée, mais peut également se retrouver, se relever. يعني يقدر يكون في l'étage. يعني كيكون في الريد-شوسي وكيكون في l'étage. بالنسبة للان تيراس ممكن تكون في الريد-شوسي وممكن تكون في l'étage. هنا دابا غادي نشوفوا سميتو كيس كان ان بالكون. دابا غنشوفوا البالكون. ان بالكون ايت ان كونستركسيون اكستيريور، حتى هي كتسمى اكستيريور لانها اكسبوزي ا لير ليبر، situé en hauteur permettant aux personnes de sortir، يعني ممكن نخرجوا ليها. سي ان برولونجمون دو لا فاساد، سي ان برولونجمون ديال الفاساد. هو هذا برولونجمون ديال الفاساد وهادو لي بالكون، سي ان برولونجمون ديال الفاساد. عندنا جوج لي بالكون هنايا، وهادو دي بيرغولا انا غادي نوريهم لكم. هادو لي بيرغولا كيبانوا ريكتانغل. هاد لي بيرغولا كنديروهم كيداروا فوق البالكون. غادي نشوفوهم هنايا. قال لك برولونجي الفاساد. لا تاي دان بالكون et d'une terrasse n'est pas définie, il s'adapte aux contraintes et aux désirs de leur constructeur. هنا غادي نشوفوا غنوريكم غادي نشوفوا واحد ليكزامبل ديال بيرغولا. غادي نحاول نطرسي لكم ان اكزامبل باش غير تاخذوا الفكره على البيرغولا. هنايا بالنسبه هنايا كان طراسي غير اون كروكي ا ما لوفي. نحاول نطراسي باش يبان لكم لي بيرغولا، باش هاد لي بيرغولا يبانوا لكم مزيان، حيت في الفاصاد ما كيبانوش مزيان، كيبانوا اون بيرسبكتيف اللي كيبانوا مزيان. شفتوهم دابا غادي يبداو يبانوا شويه كوميم. هما هادو لي بيرغولا، هاد لي ريكتونغل هما اللي كيبانوا لينا في الفاصاد. هاد لي ريكتونغل هما اللي كيبانوا لينا في الفاصاد. كتكون شادهم انبوت من التحت، سا ديبون. تقدر الا كانوا سميتو على حساب كيكونوا بارفوا اون بوا ولا اون بيطون على حساب ليستيتيك. هنايا نحاولوا نشوفوا نزيدوا باش تبان لينا الفاصاد اكثر. هنايا باغ اكزومبل هذه هي الفاصاد باش يبانوا لكم اكثر. غير كروكي، مي نورمالمون هذا غير كروكي. هذا هو البالكون. حاولت نطراسي لكم البالكون. باغ اكزومبل كاينه واحده اخرى هنايا، انا غير حاولت امالوفي. هذا باغ اكزومبل انا غير
et croquis à main levée. هنايا كتكون لونطري ديال اللي كنخرجوا ليها من البالكون باش يبانوا لكم. انا طراسيت هكا باش يبانوا لكم غير لي بيرغولا. علاش كنهضر؟ هما هادو لي بيرغولا او موان واحد شي شويه اون بيرسبكتيف. شي مره غندير واحد الفيديو ندير فيديو على لا بيرسبكتيف ايزوميتريك ولا سميتو. هنايا سي لونطري باغ اكزومبل عندنا هذا غير باش يبانوا لينا شويه لي بيرغولا سي هنايا كيكونوا مسقفين. هما اللي كيكونوا مسقفين هذا البالكون، كيكونوا فوق البالكون، كيكونوا سي سان استيتيك اون بوا، كيقدر يكون غير استيتيك اون بوا ولا كيكونوا اون بيطون. سا ديبون على البروجي. دابا غادي نشرح لكم هذا البروجي اللي عندنا هنايا. هذه الساجي دين فيلا ميطويان، عندها جوج تاع لي ميطويان، عندها جوج الشوارع، عندها لونطري برينسيبال من هنا وعندها واحد لونطري من لا فاصاد اغيير. دونك عندها لا فاصاد برينسيبال وعندها لا فاصاد اغيير. عندها اونطري هي كتشوفوها من هنا، هذا هو الباساج، هذا لونطري برينسيبال ما فيهاش سوسول. هاد الفيلا فيها غير دو نيفو، فيها غير الغيط شوسي، ماشي بحال هذوك اللي كنت جبت لكم ديك المره فيهم السوسول. هذه ما فيهاش السوسول، فيها غير الغيط شوسي وليطاج، غيط شوسي وليطاج. دونك هنايا شوفوا هنايا مع لونطري برينسيبال كنلقاو واحد لا تيراس الدخله، كنلقاو لا تيراس ان بيرون. هذا بيرون لان سميتو ديال لونطري. هنايا كنلقاو صالون اوروبيان مقابل مع صالون ماروكان. هنا واحد على الدخله كنلقاو واحد البيبليوتيك. هنا سي ان سيجور، هذا سي ديال البيبليوتيك، هذا سي ان سيجور هو اللي كنخرجوا ليه لا تيراس، كنخرجوا ليه الفاصاد اغيير. فاصاد اغيير عندنا واحد لا تيراس، من سيجور نخرجوا لا تيراس. هنايا كندخلوا كنلقاو لا كويزين. هنا دايرين هذا سيباراسيون، دايرين واحد لو مور كي سيباري هاد باش ما يبقاش يطلع على لا بارتي صالون. هاد الفيسي وصال دو بان ولا كويزين ils ont isolé هاد لا بارتي بهاد لو مور. دونك هنايا عندنا لاكاج ديال الاسكاليي. دونك هذا هو الغيط شوسي، وعندنا غير كما قلت لكم غير دو نيفو. هاد لا زون هاد الفيلا ما عندهاش سوسول، عندها غير غيط شوسي ايطاج. غنشوفوا ليطاج دابا. ليطاج هو هذا. ملي كنطلعوا ليطاج شنو كنلقاو 6 تاع لي شومبر، 1 2 3 4 5 6. عندنا 4 لي شومبر خارجين ليهم فيهم دي بالكون. هما هادو لي بالكون شنو هذا لي بالكون كيكون فيهم لي كونسول. هاد لي كونسول سو سون دي بوتر. شنو هما هاد لي كونسول؟ هاد لي كونسول سو سون دي بوتر عندهم ان سول ابوي. تنديرهم لكم في البلون دو كوفراج. بلون دو كوفراج غادي يبانوا في البلون ديال البيتو ارمي. الكونسول كتبان في البلون ديال البيتو ارمي. دونك هنايا هذا كيكون فيهم عندهم دي كونسول. هاد لي بالكون عندهم دي كونسول يسابوي. البالكون يسابوي على دي كونسول. شنو هي كونسول؟ سي ان بوس خلي عندها ان سول ابوي. هنايا قلنا عندنا 4 تاع لي بالكون. شفتوا لي بالكون لا لارجور ديال البالكون ماشي بحال ديال لا تيراس. كتكون اللي شفنا كتكون كبيره. لا تيراس كتكون شويه ممكن شفتوها لا تيراس كبيره. باغ كونطخ البالكون عندنا حيت سابوي على دي كونسول. هنايا البالكون لا لارجور ديال البالكون ماشي بحال ديال لا تيراس. هنايا شنو غنشوفوا؟
عندنا دي شومبر، عندنا سال دو بان وعندنا دو تواليت بليس ان سال دو بان، وعندنا لي شومبر اللي كنخرجوا كنلقاو شومبر 1 شومبر 2 شومبر 3 شومبر 4 5 و 6. وكيبان من الفوق هذه لا تيراس ديال التحت كتبان من الفوق، وحتى لونطري والجرده كتبان من الفوق. شنو باقي لينا؟ غادي نشوفوا دابا، غنشوف معكم هذوك لي بيرغولا. شوفوا هما كيبانوا اللي مغطين اللي مسقفين بهم داك لي بالكون اللي طراسيت لكم دابا، شفتوهم كيفاش كيبانوا من الفوق لا تيراس. دونك هذه سي كتبان هذيك لونطري كتبقى باينه هي، وهذه سي لا تيراس اكسيسيبل. كنطلعوا سيتادير ملي كتبان لاكاج ديال السكالي صافي هاد لا تيراس اكسيسيبل كنطلعوا ليها. وهنايا هادو لي بيرغولا كيبانوا من الفوق ديال البالكون. شنو باقي لينا؟ صافي شفنا هاد لا تيراس، صافي هادشي اللي كاين في الفيديو الماجي. غادي نشرح لكم هذاك ديك البومب، غنجيب لكم واحد ديتاي ديال البومب دو غولفاج.